أيوة أنتي اللي فتحتي هذا المقطع، الله يسعدك ويعطيكي ويجبرك ويرزقك ويغفرلك ويرحمك ويعافيكي ويرزقك من غير حساب ويعطيكي حتى يرضيكي ويسعد قلبك سعادة لا شقاء بعدها يا رب العالمين، ويوفقك ويفتح عليكي من حيث لا تحتسبين، ويفتح عليكي من مفاتحه سبحانه وتعالى، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. قولي آمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني تجردت من حولي وقوتي ولجأت إلى حولك وقوتك، لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر بي، واهدني ويسر الهدى لي. اللهم اجعلني لك ذكارا، لك شكارا، لك رهابا، لك مطواعا، إليك أواها منيبا. كيفكن أصدقائي؟ طمنوني عنكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير. بدي أرحب بالصبايا الجدد اللي انضموا لقناتي، أهلا وسهلا فيكم، نورتوا القناة. اليوم فلوج جديد معي أنا روز على قناة اليوتيوب، أهلا وسهلا فيكم حبايبي. مثل ما شايفين هون أنا عم ضب شنطة السفر، بدي روح زيارة لعند أهلي بولاية غازي عنتاب. طبعا أنا بروح لعند أهلي مرة واحدة بالسنة بالعطلة الصيفية، لأنه عندي شغل فما بقدر روح غير بالعطلة الصيفية بس. بعد ما ضبيت تيابي بالطرف الأول من الشنطة، هلأ هون بالطرف الثاني عم حط الكريمات، مزيل الميك اب، ماء المسلار، الغسول، السيرومات، العطور، المناكير، الكولاجين، طبعا مكمل الكولاجين ما بقدر بلا، وجهاز الليزر المنزلي لأنه أنا بسفرتي حطول شوي. طبعا هون بعد ما وصلت لعند أهلي سهرنا سهرة حلوة كتير، واتفقنا إنه تاني يوم نطلع مشوار ونعمل حفلة مشاوي مثل ما بيسموها، وكان الاختيار على حديقة كتير حلوة، يلا نشوفها مع بعض.
وانتوا عم تتفرجوا على هالمناظر الحلوة حأستغل الوقت وأحكي عن موضوع مهم كتير. طبعا أنا وعدتكم بالفيديوهات الماضية إنه بكل فيديو حنحكي عن موضوع مهم بخص الأطفال، سواء أطفال طبيعيين أو أطفال ذوي الإعاقة أو اللي بنسميهم ذوي الهمم. فبهذا الفيديو حنحكي عن موضوع مهم كتير بالنسبة للأطفال بشكل عام، سواء طبيعيين أو من ذوي الهمم، وهو موضوع التربية الجنسية. كيف أنا بدي وصل هاي المعلومة أو هاي الفكرة لطفل، كيف فهمه إنه هو عنده حدوده الخاصة اللي ما لازم حدا يقرب عليها. هلأ بداية كل طفل بعمر السنتين ببلش يميز أعضائه التناسلية، خاصة لما والدته بتبلش إنه تدربه على استخدام الحمام. بعمر ال3 سنين هون بيصير عنده اهتمام كتير كبير إنه يكتشف أعضائه، يعني أعضاء جسمه ومسمياتها. بين عمر ال4 سنين وال5 سنين هون ببلش الطفل يفهم الفرق بين أعضاء الصبي وأعضاء البنت، وحيسأل عن سبب الاختلاف، وحيبلش يسأل والدته كيف أنا ولدت، كيف طلعت من بطنك، وهيك هاي الأسئلة. هلأ نحن دورنا هون قبل ما نجاوب الطفل على أسئلته أو حتى نناقشه فيها، لازم يكون في بيناتنا علاقة كتير حلوة، علاقة ثقة مشتركة بيني وبين طفلي، لحتى أنه إذا عنده أي سؤال يسأله بدون ما يخاف، بدون ما يخجل لسؤاله، ونحن بدورنا حنعطيه إجابة بسيطة وحتكون كافية لإشباع فضوله بهيدا السن. كمان لازم تكتشفي شو بيعرف طفلك، يعني قبل ما تقعدي تجاوبي على أسئلته أو تناقشي فيها لازم تعرفي شو بيعرف، شو المعلومات اللي عنده. يعني مثلا أغلب الأطفال بيعرفوا إنه الولد بيطلع من بطن الأم، فنحن هون بنيجي بنصحح له المعلومة لحتى نبلش معه النقاش ونقول له إنه الولد ما بيطلع من بطن الأم أو معدتها، لكن في هنيك مكان خاص داخل البطن يسمى الرحم. كمان من المهم جدا إنه نعلم الطفل الأسماء الصحيحة لأعضاء جسمه بما فيها أعضاء التناسلية. ليش؟ لأنه الطفل إذا بيعرف الأسماء الصحيحة لأجزاء جسمه فحيكون قادر على التواصل معك بوضوح في حال تعرضه لأي أذى أو تحرش لا سمح الله، هون حيطلب المساعدة منك وما حيخجل. تذكري دايما إنه ما لازم تستني ابنك لحتى يسألك هي الأسئلة، لازم أنتي لحالك تبلشي تزوديه بهي المعلومات لحتى يزيد الوعي عنده اتجاه حدود جسمه ووظائفه، وتزويده بالمعلومات المناسبة لمرحلته العمرية. مثلا كان طفلك قاعد قدام التلفزيون فشاف شخص عم يتحدث عن الحمل أو الولادة، فأنت هون بتبادري وتسألي ابنك إذا كان عنده أي معلومة عن هالموضوع أو شو معنات كلمة حمل أو ولادة، وتشرحي له إياها بشكل مبسط بيتوافق مع عمره ومعلوماته. طيب شو هي المعلومات اللي أنا فيني أقدمها لطفلي، أو كيف بدي أوصل هي المعلومات لطفلي حسب المرحلة العمرية؟ هلأ مثلا بعمر السنتين أنت فيكي تعرفي على أعضاء جسمه بوقت الاستحمام أو لما عم تلبسي ثيابه، تعرفي تسمية أعضاء الجسم بمسمياتها الصحيحة. بعمر 3 سنوات أغلب الأطفال بيكون عندهم فضول شديد على أجسامهم وأجسام الأطفال التانيين، فحيلاحظوا أنه مثلا جسم البنت غير جسم الولد، في فروقات مختلفة بيناتهم، وحيسألوا طبعا عن السبب. فبهي المرحلة لازم أنتي تعلمي ابنك الفرق بين جسم الولد وجسم البنت عن طريق استخدام الألعاب المجسمة أو حتى الكتب التعليمية الخاصة بالأطفال. كمان من مسؤوليتك أنتي أو مسؤولية الأب تعلمي الطفل بهي المرحلة مفهوم عورة الجسد، وأنه كيف لازم يستر عورته وما لازم يظهرها أمام أي شخص غريب بتاتا. بعمر 4 سنوات ل5 سنوات هون الطفل بيزيد عنده الفضول أكتر وبصير يسأل أسئلة كتيرة، يعني ممكن يسألك ماما الولد من وين بيجي، فأنت حتكتفي بإجابة بسيطة جدا وتقولي له إنه الولد بيعيش برحم الأم. كمان بهي المرحلة العمرية لازم تشرحي لابنك معنى اللمسة الآمنة وغير الآمنة.
وتفهميه حدود جسمه اللي ما لازم لأي غريب أو قريب إنه يتعداها، وتفهميه إنه هي المناطق ممنوعة عن الآخرين حتى إنه يلمسوها. ممكن تستعيني بالقصص التعبيرية المصورة لحتى تساعدي طفلك على فهم هيدي الأمور بشكل مبسط وبدون ما تخوفيه. بعمر 6 سنوات ل8 سنوات هون الطفل بيكون زاد الوعي عنده، صار فضوله أكبر، صارت أسئلته أكتر، فممكن إنه يسألك مثلا ماما كيف الأب والأم بيجيبوا ولد، فأنت بكل بساطة حتجاوبيه عن طريق علاقة خاصة بتناسب الكبار ولكن ما بتناسب الصغار أبدا. وأنت إن شاء الله بس تكبر وتصير مثلي أنا حأشرح لك كل شي عن هذا الموضوع لحتى ما يضل عنده فضول أكتر ويسألك أكتر ويحس إنه أنتي ما جاوبتيه على الأسئلة اللي بده إياها. طبعا الوقت سرقني وأنا عم أحكي عن هذا الموضوع، ولكن هو موضوع مهم جدا، حاولت أختصر لكم إياه بقدر المستطاع. حنرجع على الفلوج. طبعا بعد ما شوينا وتغدينا سهرنا سهرة حلوة كتير، وكان الجو بارد بعكس الجو اللي عنا، وانبسطنا كتير بهالسهرة. هون عم فرجيكم التياب اللي اشتريتها بعد ما رجعت من زيارة أهلي، ولكن للأسف بعد ما خلصت التصوير بكتشف إنه وضعية الكاميرا كانت غير مناسبة وراحت عليكم. هون بعد غياب حبيت أعمل أكلة طيبة كتير نحن بنحبها، زوجي وأولادي بيحبوها، هي الكبة بالصينية، ولكن حتكون كبة اقتصادية حبيت جربها، حتكون بدون لحمة مع البرغل وبدون ماكينة. هلأ مقادير الكبة إن شاء الله حأترك لكم إياها بصندوق الوصف، ولكن أنا هون فرمت بصل ناعم كتير لحتى أحطه مع البرغل وبنفس الوقت أحط منه مع اللحمة. اللحمة هون أنا عم قليها، ضفت لها ملح وفلفل أسود، وهلأ عم ضيف البصل فوقها.
بعد ما استوت اللحمة حطيت لها أو ضفت لها دبس الرمان وحركتها شوي، طبعا هيك بتكون جاهزة. هلا هون كنت حاطة برغل أسمر ناعم أو أشقر مع سميد فرخة، نقعتهم بمي مغلية، تركتهم نص ساعة، بعدين ضفت لهم 3 بصلات مبروشة ناعمة، معلقتين كبار ملح، معلقتين كبار فلفل أسود، معلقة كبيرة كمون، ومعلقة أو 2 دبس فليفلة حسب ما بتحبي. هون بعد ما دعكت الكبة منيح فردتها بصينية كطبقة أولى، واللحمة اللي قليتها بلشت حطها بقلب الصينية. طبعا هون بعد ما بردت اللحمة أنا ضفت عليها جوز، انتو فيكم تضيفوا المكسرات اللي بتحبوها. حضيف اللحمة فوق البرغل وبعدين بلش كبس اللحمة فوق البرغل لحتى ما يطلع من قلب القطعة لما بنشيلها بناكلها. نسيت خبركن إنه لازم نترك مقدار إصبعين بين اللحمة والصينية لحتى لما نقطع الكبة قطع فاللحمة ما تطلع برات قطعة الكبة. هون بلشت حط الطبقة الثانية فوق اللحمة، قطعت الكبة لدوائر ورقيتها على إيدي، بتحبي ترقيها على إيدك أو حتى تحطيها على كيس النايلون. المهم تحطي الرقائق فوق اللحمة وتبلشي تكبسي فوق اللحمة. بعد ما كبست الكبة بإيدي منيح، هون عم قطعها على شكل نجمة. طبعا انتي فيكي تختاري الشكل اللي بدك اياه وتقطعيها مثل ما بدك.
بعد ما قطعت صينية الكبة وحطيت عليها جوز، طبعا فيكم تحطوا كمان انتوا لوز او اي مكسرات بتحبوها. عم ضيف عليها 3 معالق او 4 معالق سمنة كبار. طبعا نسيت لكم انه قبل ما نحط الكبة بالصينية لازم نحط معلقتين سمنة ندهن الصينية وبعدين نحط فوقها الكبة. هلأ هون حطيتها أنا بالفرن نص ساعة على أعلى درجة حرارة عندكم بالفرن، وصحتين وعافية. ولهون أصدقائي بيكون خلص فيديو اليوم. بتمنى تكونوا استمتعتوا معي بهيدا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ولايك وتعليق حلو مثلكم. كونوا بخير، سلامات.